والله هيك باخذ لك الاجواء كلها، عم باخذ لك اياها. الحقني. هاي اول صورة مع تحديد الموقع. طلع علي، عم بصورك والله. حياتي انت. والله تعال. يلا اصور لك المشهد. هاي سرعوا طيزنا فيها. قال ايه برد يا حبيبي، برد. محمود. هلا هاي بس مباشرة الطائرة؟ مش فتحت واي فاي عندك؟ الله حيك، كمشتها؟ ها؟ خذ لها ثانية. طلع لك، طلع لك، اصور لك العملية كلها. ما قال لك؟ لا خلاص محمود. ايوه انت عم تسجل صوت وصورة؟ لك جوعان انا يا زلمة، اروح اكل. ها؟ والله عم بصور لك. جوعان؟ روح تاكل. وين بدك تاكل؟ المشكلة هون. لا تحت ما في اكل حلو، ما في اكل حلو حبيبي. ها؟ عم بصور البشر كله يا حبيبي. ها شوف التصوير تبعي ما احلاها. شو يا ها؟ إيه بس هناك ما في اكل يا حبيبي. خلاص روح. بدك تروح على التوكل؟ تعال مشي. لا لا خلاص تعال هناك في اوتيل. عملية كلها عم بصور لك كل شيء. لا انا ناكل يا زلمة. خلص تاكل هلا. طلع راسي صاير كاميرا. راحوا العالم. ها؟ السيارات. هلا هاي الكاميرا عم تصور فيديو، فيديو شو اسمه؟ ايه عم بصور لك احلى فيديو. قلت لك بدي ارقص لك اياها مع التوتو ناي. عم بصور لك الباص. ها؟ ايه هداك تاني وينه؟ حيا ابو احمد. والله كنت بالطيارة، والله مجنون. كنت بوضع الطيران والله. طلع. لا فرنسا. وصلت على باريس. والله سياحة. يا انت جوعان انا. والله انا جوعان كمان. دقيقة. طلع هذيك السيارات عم بصور لك اياهم. ايش طيب، ايش طيب ابو احمد؟ ماشي بس هيك اخذ اوتيل بحكي معك. ماشي خلاص يا ابو احمد. حمودي. عم بشم ريحة فلافل. معناتها في اكل. لا والله. طلع اكيد اكل. تعرف وين في؟ هناك بهذيك الحارة. الشنطة بقي معنا، هاي هي مشكلة كبيرة والله. ما انت ليش جبتها؟ يعني على اختها باجري. والله حقك علي، عشان امبارح بدي احكي معك وراح امبارح. راح الانترنت. ها؟ عم بدي وين ياخذنا انت هون؟ بدي اخذك على اكل، شو بدك؟ وين الاكل؟ بس تدبر الشنطة كس اختها بايدي، وين بدي احطها هي؟ ما فيها شيء على قيمة. الاكل كله هنيك. لك وين هنيك يا محمود؟ انا حاسس بهديك الطرف يا حبيبي. اسألهم اسألهم.